ناخذ مكالمة. الو، نعم. الو، مساء الخير. مساء النور. واش راك خويا ربان، ça va؟ صحتك بخير؟ والله غير الحمد لله، سؤال عليك نتايا. نحمد ربي، نحمد ربي. الحمد لله. من كيف معك حالك؟ ليندا، ليندا de باش جراح. مرحبا بك ليندا ومرحبا بالناس باش جراح. بك وهلا خويا اربن. Voilà، j'aurais حبيت اسما نبارطاجي معاكم l'histoire تاعي. Bien sûr، مرحبا بك. بك وهلا. Alors plus que 5 ans il y a plus le contact مع ma sœur tellement qu'elle m'a fait beaucoup de mal. معليش، غير بالعقل برك، احكي لنا بالعقلك، à l'aise، نسمعوا فيك. Merci. بلا ما تقلقي وبلا ما تبانيكي، normal. Alors tellement qu'elle m'a fait beaucoup de mal. Alors الاخرانية كامل اللي vraiment قاستني بزاف. C'est bien que j'avais un problème تاع la santé gynéco. J'avais des kystes d'ovaires. Alors j'étais hospitalisée في Parnay. Alors ils m'ont demandé de faire les analyses. Est-ce que oui, j'étais enceinte ou pas. D'accord, ok، ايه. ما عنديش لي من زعما نقول باش ندير هذوك les analyses parce que ما عندهمش هما à l'intérieur. قالوا لي tu es obligée باش كديريهم à l'extérieur عند ال privé. عيطت لها ليها، قلت لها voilà voilà، قالت لي حارت. Bon bref، درت les analyses تاعي، راحت دارتهم لي وانا j'avais des kystes d'ovaires، mais هما شغل يشكو في كلش. ومن بعد دارتهم، راحت دارتهم لي، راحت دات الدم، نحاو لي الدم عندهم، راحت دات هذاك الدم ودارت les analyses. Bon، خرج négatif. Comme elle est maline، elle a gardé la copie عندها. خطرة صرا un petit problème هكذا في الدار، بعد بدات تشارشي لي واش دير لي خويا اردن، رمات لي هذيك الورقه، الورقه هذيك تاع les analyses، رماتها فوق la table، قالت لي غدوه راح يشوفي واش تهضري مع ال procureur. زعما شغل comme si entre parenthèses، هاك على بالك زعما. صارت كبيرة في الدار. من بعد heureusement دارنا يعرفوني وكامل. ضربها خويا، قالها واش راكي تهضري، واش راكي تهضري، واش راكي على بالك واش راكي تهضري. قلت ما قالت لي غدوه تروحي ديري certificat de virginité. قلت لها ça fait que ما كيش شغل tu me fais pas de confiance. قالت لي لا لا، قالت لي واش علي روحي ديريها. كيما كان الحال، على بالك خويا اربن، رحت باش ندير certificat de virginité، هذيك gynécologue تبكي وانا نبكي. علاه؟ Tellement غلطني عمري. تسمى على الثقة اللي ما دارتهاش فيك. نعم. على الثقة اللي ما دارتهاش فيك. Non، ماشي على الثقة، شغل على اختي اللي تهمتني في شرف تاعي. C'est vrai. ومن بعد bon، la certificat virginité درتها en tous les cas، جبتها، درت فوتوكوبي واحد ال vingtaine باش نمدهم كامل، مديتهم لخاوتي، الخوات، la famille، اللي نتلاقى به نمدها له parce que سمعوا كاع بال problème. وهي اللي كانت مورا هذا ال problème؟ نعم. هي اللي دارت لك هذا المشكل؟ هي. كي جبتها كانوا خاوتي في الدار، قلت لهم bon، كل واحد عطيت له وحده وحده. قالوا لي شبيك كي مريضه انت، او شبيك، واش راكي تهضري، على بالنا واش تكوني واش تسوى. رميتها على في وجهها هذيك la certificat، قلت لها شوفي، هادي بيني وبينك اليوم الدين، شغل لساني ما يجيش مع لسانك حتى اليوم الدين، خلاص c'est bon. Avant كانت دير لي واش دير لي، نعاود نروح ليها par exemple في العيد، نروح نغافر عليها، تقول لي بعتيني بعتيني، ما تغافريش عليا هكاك، ونحس على قلبي ونغافرها ونقول واش عليه، ماشي في وجهها، وجه ربي. بصح مور هذاك le problème c'est bon، يكون واش يكون، دوك يكون هذاك الغزره ما نقدرش نخزر فيها tellement شغل خاصة ماشي غير هاد الحاجة اللي دارتها لي، elle m'a fait beaucoup de mal، elle m'a fait beaucoup de mal، elle m'a fait beaucoup de mal. وين الغزرة دوكا ما نقدرش نغزر فيها. Enfin دوكا elle s'est mariée. واش عندك ما هضرتيش معاها اليومين هذا؟ Ça fait 2010. Quand même 6 سنين. Oui. وتلاقيتي بها في العياد، jamais هكذاك هي جات ليك، jamais طلبت منك سماح؟ Non. Jamais طلبت منك سماح؟ De toute façon هي في l'étranger على كل حال. Oui, jamais. معليش، انت prouvيتي لهم بلي راكي valable و puis voilà. الحمد لله. Mais تغيدك كي تجي من la famille، تجيك من Bien sûr, bien sûr. Imaginez هادي من ال proche ليا، alors البراني واش حيخرج منه؟ واش استنتجتي من هاد l'histoire هادية اللي صرات لك؟ يا خويا اربا، مش نحكي لك، ما نكذبش عليك، انا الضرابي يجوني غير من les proches، غير من les proches. غير اللي قريب. ضرابي غير من les proches. Eh oui، وتغيدك parce que تجيك من الانسان اللي قريب ليك ومن دمك، وواش راح ديري ربي. C'est malheureux, c'est malheureux. عبالك وليت كي نشوف هكا خيات هكايا كي كانوا يتفاهموا، يتحاكاو هكذا les secrets تاعهم. ويترافدوا بيناتهم. نغير منهم، نغير هكا، ماشي نغير parce que متفاهمين، non، قلت خاب علاش ما جاتش عندي هكا، زعما علاش ماشي كيما انا هكذايا، باليش انايا parce que on est deux, on est deux. غير انا وياها. وانت في ايمي ولا زعما نحكي لها mes secrets، تحكي لي les secrets تاعها، نكونوا متفاهمين. هي على بالك غير des futilités، تكري غير les problèmes، غير les problèmes. وانت في بالك علاش دارت لك هكذاك؟ علاش دارت لي هكاك؟ والله ما على بالي. De toute façon, elle m'a jamais aimé. هادي على بالي بها، تكرهني في الدم. علاش؟ ما درت لها والو، يعني عند ربي والله غير ما درت لها والو. علاش تكرهك؟ Je sais pas، والله ما على بالي. De toute façon, je suis pas la seule، ماشي معنا كامل في الدار، ماشي غير انا. D'ailleurs, même يما ماهيش تهضر معاها jusqu'à présent depuis. Quand même. Oui، ومرة ونزيد نقول لك حاجة واحدة أخرى، elle s'est mariée ويما ما على بالهاش، و جانا خبر غير من برا، سمعنا غير من برا برك. تحير كي تسمع les histoires هكذاك. Jusqu'à présent, jusqu'à بالك عندها واقع واحد 4 ملي راحت l'étranger، alors ما على بالناش même pas بلي راحت، سمعنا غير من برا بلي راهي في l'étranger. كيفاش؟ غير من les voisins. كيفاش؟ غير من les voisins. تمردت قشها وراحت direct؟ نعم. قلت لك تمردت قشها وراحت قلعت، ما زدتوش كاع سمعتوا اخبارها حتى سمعتوا بلي راحت l'étranger ومنها. حتى راحت l'étranger، و récemment elle s'est mariée وسمعنا تانيك غير من برا، oui. انا كان نسمع فيك تحكي هكذاك، on dirait l'histoire هذه صارت عندها يومين وهي عندها 6 سنين، تما الجرح مازال هو. Oui, elle m'a touchée vraiment. بالك tu peux pas t'imaginer jusqu'à présent كي نتفكر هذيك l'image هذاك نبكي الدم، نبكي الدم. معليش يا اختي، واش حبيتيني نقول لك؟ لا غالب هكذا دوكا، على بالك بلي les gens sont mauvais، لا غالب، ما عندك ما ديري، انت يبقى لك غير الصبر واللي ربي سبحانه. Bien sûr, bien sûr. واللي ربي سبحانه. ربي ويما، ربي ويما تانيك. هذاك ما كان. هذا ما كان. هذاك هو الصح، وان شاء الله مع الوقت تنساي مع الوقت، وان شاء الله يجوا امور اللي ينسوك تاني، parce que تزيدي تفرحي مازال ان شاء الله، مازال يجوا امور اللي ينسوك في هاد les mauvais souvenirs ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، مع المؤمنين كامل ان شاء الله. هذاك ما كان، ربي يسهل لك ان شاء الله. ان شاء الله، ابقى على خير خويا اربا. ربي يعاونك. سلامة. C'est très très difficile باش واحد يسمع هاد ce genre d'histoires، يعني des cas اللي دمروا les familles، الناس، يعني اليومنا هذا des années، كما قلت لكم مع الاول، هاي لك 6 سنين موراها ومازال ما نساتش، تهضر وتحكي من قلبها وتبكي، on dirait صرات l'affaire عندها 3 ايام وهي عندها 6 سنين مازال ما نساتش. Eh oui، تغيدك في هاد l'histoire كي تجيك من عند انسان قريب لك بالبزاف، اللي هو عائله تاعك، فاميلتك، خوك، ولا يعني c'est très grave.